واحد براد بيت. براد بيت، براد بيت is my best friend، صديقي الحمام. حميم، الحميم. حميم، حميم. مرة بنيويورك، بمطار نيويورك، كنت رايح على ال weekend تبعي انا مع ال girlfriend، كنا رايحين على ميامي فلوريدا. شفته هنيك، اجت عينه بعيني. شو؟ شو؟ عينه بعيني. شو؟ His eye in my eye. عينه بعيني. Right. ايه. شفته، مد ايده هيك وقال لي ايه. السلام عليكم. اس اس. السلام عليكم. طب اس اس. السلام عليكم. ايه يعني هيك؟ هيك of course. وش وش. شو؟ وش وش. شو؟ Face to face. وش لوش. Right. ايه وبعدين؟ طلع علي، بعدين بص على my girlfriend تبعي. ما حكيتوا شيء؟ حكيته. وش وش، اجت عينه بعيني، رفعت ايدي هيك قلت له ايه. السلام عليكم. اس اس. السلام عليكم. طب اس اس. السلام عليكم. لا عن جد هلا معقول يبصبص على رفيقتك وما تحاكيه شيء؟ حكيته حكيته، طلعت في هيك اجت عينه بعيني وش وش، رفعت ايدي هيك قلت له hi man, I love you. لا كان لازم تضربه، عنا هون اللي ببصبص على وحده بيضربوه. تكلف، متكلفين، الزلمه طلع برفيقتي بصبص عليها شوي، that's it. هو هر، هر مو قطة، هر free. انا كثير بحب الحرية. ايه وانا كمان داني، اكثر شيء اكثر شيء بحب الحرية، اكثر شيء بالدنيا. اكثر من المجد والشهرة؟ قد بعضهم، اسكتي انت. ايه قلي داني، شو نوع سيارتك بامريكا؟ كان عندي بورش بس بعتها وجبت بدالها جاكوار. مرة رايحة على نيويورك، تحديدا مانهاتن، عرفتوها؟ بف بف بف. كنت بسيارتي الجاكوار. إيه شو لونها؟ حمراء؟ طالعوني، بدي اسمع شو عم تحكوا، دخلي. No، جردوني جردوني جردوني. المهم انا وراجع شفت سيارة واقفة على الطريق معطلة، واقفة قدامها مرة مع موبايل معطل كمان. اشرت لي، عملت لي هيك، فورا فورا صفيت على اليمين، طلعت فيها هيك، احذروا من هي المرة. طلعت قلت لي معها موبايل؟ كل حدا عنا معه موبايل، everyone. يارا يارا، you know اسمك حلو كتير، ذكرني باسم بنت جيراننا بنيويورك، سارة. ايه ايه يارا مثل سارة، بيشبهوا بعض ما؟ وكمان بيشبه فارة. فريدة حذري من هاي الوحدة اللي طلعت واقفة ومعطلة سيارتها. كمان امك انت اعتدال. No، خلي عندك كيان، imagination يعني. رولا؟ بتعرفي انه اسمك كتير حلو؟ رولا، حابب اسمعك عم بتقوليه. رولا. رولا بيشبه جولا جولا. داني انت قليل ادب. ما زعلت؟ No، ليش لازعل؟ هي هرة قالت اللي بدها اياه، مو انا قلت اللي بدي اياه، نحن هيك عنا بامريكا. I see. ما بدك تعرفي من هي البنت اللي اشرت لي وطلعتها معي؟ بلا sure، مين هي؟ سيندي كراوفورد. سيندي كرافورد؟ Yes سيندي. ايه وصلحت لها سيارتها؟ انو سيارة؟ السيارة المعطلة. Yes yes، no no no، شو صلح السيارة؟ طلعتها جنبي بالبورش. شلون طلعتها جنبك بالبورش؟ مو قلت لي بعتها وجبت بدالها الجاكور الجردوني؟ Right right right، سيندي كرافورد جنبي، شو بدي اتذكر لاتذكر؟ قلي داني، شو كانت لابسة؟ شو كانت لابسة؟ شو كانت لابسة يا فريدة؟ فريدة، you know اسمك كتير حلو. فريدة، حديدة، جريدة. انت قليل ادب. What's up? What happened? There. السلام عليكم. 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 بعد السلام يحلى الكلام، نسهر ندوب وقت الظلام، الحياة هلا يلا بينا يلا نحضن الأيام. والسلام عليكم. الله بعته يا مطيعة، الله بعته بجيته التهى خالي. شو شب بياخذ العقل، مليونير. تصوري لساته بهالعمر ومعه 10 ملايين دولار. اشربي قهوتك، اشربي. اعذريني ما فيني كلها كافيين، بعدين لسه عندي jogging بالملعب ولسه عندي ايروبكس. ايه قولي لي شو جاب لكم هدايا؟ ما لحق يجيب شيء، لانه لما ربح ال10 ملايين دولار بالبورصه تبع شفرات الحلاقة قرر يجي لهون يعمل مشروع. ايه وشو نوى؟ نوى على شيء؟ No، لا تاخذيني، اخذ على لساني الانجليزي. لا لسه مطيعة، عم يشوف ويتعرف. يمكن اجوا. Auntie, where are you? I'm here. Hi auntie. Hi يا روح. How are you? أهلين. شو صار، اشتريتوا سيارة؟ لا ما اشترينا. No، استأجرنا سيارة. It's very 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 nice. هلا صار فينا نروح على كل المحلات everywhere. بدي أعرفك على أعز رفقاتي، مطيعة. مطيعة. It's like فظيعة. It's gonna be good. Everybody chill out. It's chill out. Look here, you spazzing in my flesh, y'all. People, you look good. I was like, good gracious, ass bodacious, trying to show face. I'm looking for the right شو هالبياعة هي؟ شو هالبياعة؟ بناتك مو ناقصهم. شو فاكرين حالهم بأمريكا ولا بأمريكا؟ خالي اولاده بدهم يتسلوا، بعدين شو بدك يعني انه ضيف شايفته مناسب لفيفي. شو رايك انت؟ ما قال لك قديش معه مصاري؟ معه خالي، معه كثير كثير. ايه يا حسرة، لهلا ما تحسس ومد ايده على جيبته، لهلا عم يغطس بجيبتي ويطالع منها. انا اللي دفعت اجرة السيارة وتأمينها كمان. امه ما تلفتت لكم لهون؟ خالي هو نازل عندك، ما اتصل حدا فيه من امريكا؟ لا. لا قصدي قلبي ماني مطمن. اطمن خالي اطمن، معه ملايين. Uncle، حضرت لي الكيمة؟ شو هاي الكيمة؟ كيمة، نروح على السهرة نعمل camping. Yes camp. نروح على السهرة بنعمل باربيكيو وبنعمل سيل. قلت لك أجلها، سمعتي؟ قال بده يروح يخيم بالصحراء، الدنيا برد هلا ما بينفع. No uncle، أنا دايما بروح سهريات وبروح جبليات بسوي camping. بس لحالك ما بينفع، بضيق خلقك. استنى لحتى تتعرف لك على شوية شباب بتتسلى معهم. انت قديش مفكر تبلط؟ قديش مفكر تقعد عنا هون؟ أنا مبسوط هون، الشرق أوسط كثير حلو، مشان هيك لازم نعمل camping، لازم نعمل صيد. ما عندنا شيء ينصاد، شو بدك تصطاد؟ نمل؟ No animals، حيوانات. انت ومين بدك تروح على الصيد؟ خاف عليك تروح لحالك. بس انا ما راح اروح لحالي، راح نروح كلياتنا سوا. حلو حلو very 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 حلو. بنروح على السهرة نعمل camping، سهرة مثل السهرة اللي فاتت. ما بعرف منين اجتني هالمصيبة، أنا صحتي على قدها، مو مصدقين تروح وارجع لحتى اوصل بالسلامة ونخلص من الشغلة بقى. يلا خالي والله عملنا همي، أنا بحياتي مو رايحة على الصحراء وتدمر مالي شايفتها إلا بالتلفزيون، الأجانب بيجوا من آخر الدنيا ليشوفوها. يلا يا بنات يلا خلصونا بقى. يلا يارا يلا. نظراتكم معكم؟ I'm ready. I'm كثير مبسوط مثل مبهوت، right? تفضل. لك ايه رح تخنقني، انا مهلك دعستني على الصباط. مالي مصدقة اني وصلت. اخ كتر خيرك، كتر خيرك يا حكومة، كتر خيرك يا اخي، كتر خيرك. تفضل ارتاح ارتاح. اخ ما عاد اعرف احكي. يا امي رجلي رجلي رجلي. كان خليني جيب العقرب. لك شو خليك تجيبي العقرب انت الثانية؟ عقرب قال كنت رحت لو ما في شافته. وينه خالي هلا؟ داني ماما، داني مستقبلي. الحمد لله على سلامتكم مدام، المهم ارتاحوا، لا تطلعوا من البيت، خليكي انت والبنات تحت الطلب. يا ربي وشي احترق ماما. مو مو نحن ما كان في حدا واقف على الشبابيك وشافونا بهالهيئة كنا تبهدلنا. لو كان معنا موبايل ما كان صار فينا هيك. ماما اشتري لنا موبايل. دخيلك هلا وقتك انت الثانية. قومي علوشة، قومي شعلي لنا التلفزيون لنشوف شو صاير بالدنيا. التلفزيون هون. قومي يا حيا، اشتغلي يا حيا. انا البطة السوداء لاني ماما. شوفي شوفي ماما.